5 اسباب ليه ممكن العميل ما يكونش بيشتري المنتج بتاعك. النهارده هنتكلم عن اول مشكله، وهنسجل بعد كده كذا ريل عشان نوضح المشاكل دي. المشكله الاولانيه ان العميل ممكن ما يكونش بيشتري المنتج بتاعك ان هو ببساطه مش محتاج المنتج، او انت ما وضحتلوش ان المنتج بتاعك ده بيحل له المشكله بتاعته ازاي. يعني احنا عندنا نوعين: حد العميل بتاعه هو اصلا ما عندوش المشكله، فبالتالي يعني ده مش العميل بتاعك. الحد التاني هو عنده المشكله بس انت ما قلتلوش ازاي انت المنتج بتاعك هيحل له المشكله. فانت لازم تركز على الفاليو اللي هياخدها العميل لما يشتري المنتج بتاعك، اهم بكتير جدا من السعر. لان لو هو حس بفاليو ساعتها هيقدر الفاليو اللي هو خدها ديت او القيمه اللي هو خدها دي قصاد السعر اللي انت بتعرضه، ففي الحاله دي ممكن يقرر يشتري المنتج بتاعك. فانت تركز على الفاليو اهم من التركيز على السعر. تابعنا علشان تعرف بقيه الاسباب اللي ليه ممكن تخلي العميل ما يشتريش المنتج بتاعك. شكرا لحضرتك.